كاس دي سيكل، براكاج دي سيكل، أو سرقة القرن. هذه أكبر سرقة في العالم، واللي تسرقت منها أكبر كمية ديال المجوهرات ديال الديامون من بلجيكا، وبالضبط من سونتر دايمون اللي محصن بالبوليس، وما كاينش شي بلاصه ممكن تدخل لها وما تلقاش فيها الكاميرات. اليوم غادي نشوفوا كيفاش 4 ديال الناس قرروا انهم يبراكيو اكبر سونتر في العالم ديال الديامون بدون ما يستعملوا السلاح ولا حتى شي حاجه. خليكم معنا. عصابة كتشكل من 4 الناس، الصغير فيهم عنده 64 سنة: ليوناردو، فينيتو، ليتو، بياتو، وكلهم من طورينو. كيفاش هادوك 4 هيجيو يسرقوا سونتر اللي فيه بوست البوليس لتحت؟ السناقي مع 5 ديال العشية تيتسدو، وممنوع يدوز شي واحد ولا يدخل شي واحد، وعلى اي واحد كيبغي يدخل داك السونتر الا عنده واحد البادج، يعني ما كيقبلش الا الناس الكليان او الناس اللي خدامين تما. فكيفاش هاد الناس غادي يوصلوا ويقدروا انهم يدخلوا القلب ديال السونتر اللي كله كاميرات؟ الباب ديالو بوحدو ما يمكنش يتحل لانه جمع سيستمات، الكود، الساروت، تزيد كود ديال المانيفال تا هو. قبل من هادشي كاينه كاميرا ديال الحراره حداها، كاينه كاميرا كتشد الصوت، كاينه كاميرا كتشد الحركه، يعني 4 ديال الكاميرات حدا بعضياتهم. عاد زيد في الباب كاين واحد السيستم، الا تحل داك الباب وما كانش دايز الكود فغادي تصوني لالارم. من غير هكا ما يمكنش شي واحد يدخل لهاد البلاصه هادي الا لما كان خدام تما، او لا عنده شي غرض خصو يدخل يحط الحجره ديالو بيديه تما. كاين هاد الناس ما كانت تتوقفهم حتى شي حاجه، انهم كانوا دارسين الخطه مزيان، عارفين منين يدخلوا ومنين يخرجوا. دابا غادي نرجعوا من الاول. كيفاش قرروا 4 الناس انهم يسرقوا اكبر سونتر دايمون في العالم، واللي القيمه ديالو 100 مليار. كلشي كيبدا نهار السبت في بلجيكا. كان فينال ديال التنس، كان العالم كله كان تيتفرج. التيران ديال التنس ما بعيدش على السونتر، وهذا كان نهار بالنسبه للشفاره نهار مزيان، لانه كانوا كاع البلجيكيين كيتفرجوا والعالم كله كان تيشوف داك الفينال. جيت السونتر وحده الزناقي ديالو الدنيا كلها خاويه، فهادي كانت فرصه ديالهم هما انهم اختاروا هاد النهار هذا، عارفين ما غيكون حتى شي واحد، وفعلا كان السونتر خاوي. بالليل غتكون الدنيا خاويه، فعلا بالليل ما كيكون حتى شي واحد، وبالاخص هذاك النهار كان بوليسي واحد في البوست ديالو. ولكن كانت واحد نقطه ضعف اللي ما كان عارفها حتى شي واحد، الا وهي الباركينغ. اللي كان لاطو كان خبير في التليكوموند، ويقدر يزرع اي تليكوموند ديال شي كراج. كان كيجي 3 ايام تيجيب لك تما، وبقى مضارب معاه حتى قدر يبيراطي الكود اللي غادي يسكت بيه كاع لي سيستم ديال الكراج، وحل الكراج ودخل. في هاد اللحظه ليوناردو خد الاشاره ديالو، تحرك، مشى دخل عند البوليسي اللي كاين في البوست باش ما يشوفش في كاميرات اللي يشوفهم غاديين في الباركينغ. مشى يسقسي على امور بدائيه، الاخرين تبعوا دخلوا.
ما يدخلوا لقاو راسهم في الوسط ديال السونتر بلا زحام بلا مشاكل، طلعوا في لاسونسور. ملي وصلوا الكاميرا ما عندهمش مشكل، لكن لي سيستيم اللي دايرين بها هما اللي كانوا خارقين لهم مشكل. ولكن مع ليوناردو كان قاري كلشي. الكاميرا الاولى رشوا عليها الفازلين انها ديال الحراره باش ما تشدش الحراره ديالها. الكاميرا الثانيه ديال الضوء داروا لها سكوتش ما عمرها تسيني. اما الكاميرا الثالثه ديال الصوت داروا لها واحد بواطه ديال البلاستيك كالعوب بواحد لاصه من تحت. اما الكاميرا الاخرى فكانوا ملي غيكونوا هابطين غادي نحيدوا الفيديو وهكا ما غتونجسترا حتى شي حاجه. بقى لهم دابا الباب سوداو عليه حديده باش ملي غادي نحيدوا لها الفيسات ديالهم كيبقى الباب كانه مسدود، وهكذا حتى شي سيستيم ما غادي يصوني. دابا بقى خاصهم الساروت اللي اوبليجي خصو يكون هو والمانيفير والكو. الساروت ما بعيدش كيف واحد الباب، كتحل داك الباب كتدخل كتلقى واحد الكولوار صغير تما دايرين الساروت. لكن كيفاش هادشي غادي يكون ليه في بالو؟ رجعوا بعامين قبل كان جا ليوناردو لبلجيكا على اساس باغي يمشي للسونتر وعنده واحد الحجره، ديك الحجره نادره كان باغي يحطها في داك السونتر. هذه كانت هي الطريقه باش دخل للسونتر اول مره وحفظ كلشي. جا ليوناردو دخل للسونتر استقبلوه وطلب منهم انه غادي يحط عندهم واحد الحجره. كان كل نهار كان تيجي حتى تقبل المشروع ديالو وهكا عطاوه لاكارت باش يولي يدخل. وقدر انه واحد النهار يجيب معاه كاميرا اللي غادي يسجل فيها كلشي. نهار غادي يقولوا لي يلا نحطوا الحجره جاب معاه كاميرا صغيره دارها في الجيب اللي يقدر انه يسجل بها اي حاجه، وهذو فيديوهات حقيقيه. وهكا كان كيخرج كيدوز ديما من قدام البوليس باش ما يثيرش الانتباه ديالو. كان كيجي كل نهار واخا ما كانش كيدخل للسونتر، ولكن كان كيدور في السونتر يحفظ كاع السيستم، معاش كتسد السنقه، معاش كتحل، معاش كيدخلوا الناس للسونتر، معاش كيخرجوا الكليان، معاش كيخرجوا الخدامه، منين تيخرجوا الخدامه منين تيدخلوا. فهادشي كلشي هو حفظو في ظرف ديال 15 يوم. اما نهار كان غادي يمشي يحط الحجره بيديه فحفظ عاوتاني كلشي، شاف الكاميرات فين كاينين، شاف الباب شنو دايرين ليه، شاف كلشي حتى الساروت عقل عليه فين كاين. بعد ما طراسة الكاميرات طراسة كلشي بقات ليه حاجه وحده، هي الكود، واحد الكود ديال الباب. هذا باش خص يتحلك داك الباب. كيفاش غادي يدير باش يجبد داك الكود؟ فدابا هنا عرفنا من جا الساروت اللي خلاهم يدخلوا باش يشفروا اكبر كنز في العالم. فعلا 100 مليار. ولكن من غير الساروت خاصك حتى الكود. نهار جا باش يحط الحجره
كانت خفات اليد لصق كاميرا صغيرة في الكاميرا ديال الباب، وهكا قدر ياخد الكود. دابا من بعد ما دوزو هاد المراحل كاملة حلو الباب، هرسو حتى الباب الدخلاني اللي غيأكد لهم السيد الناد بلي شراو بينسا من عنده، وهكا قدروا يدخلوا لداخل. فدابا بقاو لهم لي كيس صوبوا لهم واحد لاراج سبيسيال واللي ما كتفوتش فيها 2 دقائق. كيلصقها في الباب، كيدور 2 دورات كيتشحن الباب، وهاد الديامو عنده. مية مليار ديال الديامو، غير داكشي اللي خلاو تقريبا بزاف تا هو ديال الفلوس، منهم معالق ديال الذهب، معالق ديال النقرة، طباصل ديال النقرة، طباصل ديال الذهب، كيسان ديال الذهب. هادشي كاع ما بغاو يديو، هما كانوا كيديو غير في الديامو. نهار الاثنين غادا تصبح الصحافة كلشي كيدوي عليهم والجورنال تيكتب. ما جا البوليس فين يبدا الريشيرش ديالو، حتى كانوا هما بربعة مشاو شدو الطريق ووصلوا للطاليان وداو معاهم الغنيمة ديالو. البوليس اول حاجة بدا بها هي عيط على كاع الناس اللي كانت حاطة الديامون ديالها تما، كاع الشركات استدعاهم كيسقسيوهم كيسولوهم، ولكن بعيد ب7 كيلومتر على المكان فين وقع داكشي. مع 10 ديال الصباح واحد الفلاح جا عندو ولدو، قال ليه ملي كنت جاي شفت كاين لي شي ناس لايحين لك الزبل في الطريق. مشى يشوف داك الزبل منين جا. فقال لهم انا ما شفتش، انا غير الدري الولدي اللي قال لي راه كاين شي زبل، شميكات ديال الزبل لايحينهم لك ما عرفتهمش في الشانطي. فكان هو جاي باش يعلم الناس ويعلم السلطات ويعلم البوليس، يقول لهم الناس كيجيبوا لي حوايج الزبل في الارض. الساعه ملي غادي يوصل غادي تصدم. فهاد البلاصه بالضبط كانوا ميكات مليحين بزاف في قراطنا، هو كان تيسحابهم الزبل المره الاولى. ساعه ملي قلب مزيان لقى باقي الديامون كاين تما، هو يعرف بلي راه عند القضيه مع الديامون اللي تشفر، ومشى بلغ البوليس. وهنا البوليس غادي يربط القضيه بلي ديك الديامون اللي تشفر من تما راه هو اللي مليح تما، لانه كاين باقي بزاف خلاو بياسات صغار ما هزوهمش معاهم. دوك البياسات الصغار غيلقاوهم من بعد فواحد البلاصه اخرى. فالبوليس جا جمع كلشي، وسط من دوك الوراق غادا تطلع شركه واحده اللي ما جاتش كتشكى، لقيت تقريبا جميع الشركات اللي حاطين الديامون ديالهم دفعوا ديكلاراسيون الا شركه واحده، وهاد الشركه كانت في سمية واحد واللي هو ليوناردو.
هنا البوليس حط ليوناردو كمشابه لأنه هو الوحيد اللي ما جاش. قرروا أنهم يشدوه، لكن السلطات ديال الطاليان قالت لهم ما عندكمش الدليل باش نسلموه ليكم، لو كان شي دليل كاين نسلموه ليكم، ورقه ماشي دليل. رجعوا بغاو يشوفوا جميع الكاميرات اللي كانت يدوز منه باش يجمعوا ليه الدلائل. مشاو لهاد المكازات ديال لوتياج، غيلقاوهم شرا من عندهم، والسيد غادي يوصفو لهم تقريبا تيشبه ليوناردو ولا نقولو هو. وحتى في مكاز اخرى يأكدوا لهم بلي جاو شراو من عنده، كان معاه واحد، لكن داك الواحد مبقاوش عاقلين عليه. داك الواحد اللي كان معاه غادي تشدو الكاميرا في السوبر مارشي واللي هو لاطو. واللي سبق ليه كان دوز مع الحبس. من مورا البوليس غيعرفوا شكون هما بربعة اللي كانوا جاو سرقوا، وهما في الطاليان. والطاليان مبغاش تسلمهم لهم لانهم كتقول لكم ما عندكمش الدليل الكافي. لكن ليوناردو غيرتكب واحد الغلط اللي هي الدار اللي كان بارك فيها، ان البوليس ما كانش كيوقف، كان تيقلب على اي دليل. حتى جا واحد النهار هنا فين كان كاري ليوناردو، وهنا فين جابو ديريكت ديامو، لان واحد البنت هي وخطيبها هما قرروا انهم يجفوا، فكانوا باغيين يحيدوا السربيه ملي بداو كيحيدوا فبدات كطيح الديامو. هما يعرفوا راه داكشي ديال الديامو اللي مسرق، عيطوا على البوليس. جا البوليس برك تيقلب تيلقى نفس بحال الحبات صغير اللي كانوا بقاو في مسرح الجريمه الاول. وهنا قالوا لهم شكون اللي كان بارك في الدار. اخر واحد كان كاري الدار اللي هو ليوناردو، وهذا كان اول دليل ودليل قاطع باللي غادي نقدموه به، لانه نفس الديامو اللي تلقى في الدار هو الديامو اللي تلقى في الغابه، هو الديامو اللي تلقى في السلطه. وهنا كانوا 3 ديال الشهود ضد ليوناردو اللي هو اللي كان كاري الدار قبل منه، وبلي مولات الدار اللي كانت كاري عليه. وهنا الطاليان قررت انها تسلمهم ليوناردو، لكن هذوك 3 الاخرين ما عندهمش الدليل، ما غاداش تعطيهم لهم. قالت لهم الطاليان الا بالدليل انهم دخلوا لهم الديامو للبلاد. فعلا البوليس ديال الطاليان غادي يسلم ليوناردو للبوليس ديال بلجيكا باش يدوز يتحكم في المحكمة البلجيكية، على اساس انه براكا اكبر سونتر دايمون في العالم، واللي غادي تكون اكبر حصة ديال الفلوس اللي تسرقات في العالم واللي هي ديامو. وهكا كان دليل قاطع باش يتقدم به ليوناردو. نهار الحكم كان كيجي ما كانش كيقول، كيبقى ساكت، كيسمع غير الاسئله وكيبقى ساكت، كيجاوب حتى شي واحد. فواجهوه مع الشهود، نكر وما بغا يجبد حتى شي واحد من صحابو، وما دواش كاع، تيقول لهم انا ما كاين حتى شي حاجه من هادشي. بقاو معاه حتى في الاخر عرفوا انهم ما يصوروا منه حتى شي حاجه، فخدا الحكم ديالو وعطاهم واحد الابتسامه ومشى، واللي هو 30 سنه. وهكا الغلط اللي كان دار ليوناردو هو انه مشى لديك الدار وخلى في هذوك البياسات ما شافهمش، و3 صحابو الاخرين باقي ما تشدوش الى يومنا هذا. وهكا كنا شفنا اكبر سرقه ديال الديامو في العالم وقعات بلا ما تخرج حتى شي قرطاسه واحده.
اما دابا السونتر ولا محصن، مبقاش يدخل ليه حتى شي واحد الا اللي ما كانش يعرفوه مزيان.